السلام عليكم، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه جديده، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وبادئا ببدء كنشكر كاع اللي مساهم معايا في انجاح القناه ديالي ومدعمني من البدايه. كنقول ليه شكرا ليك والف شكر لكم كاملين، اللي كتدعموني وكتشجعوني وكتخليوني دائما نزيد القدام وديما نعطي الجديد. فالشكر الجزيل لكم. دابا ندوز معكم ان شاء الله المقادير ومن بعد نشوفوا طريقه التحضير ان شاء الله. عندي هنايا ستيك ديال بيبي كما كتشوفوا مقطع شرائح على هذا الشكل. عندي هنايا الجزر والبطاطس واللوبيه او الفاصوليا خضراء مقطعين بشكل طولي، اللي سلقتهم بالمليحه وصفيتهم. عندي الزعتر اللي غادي نسم به هاد الخضيره ديالي وداك الستيك. وعندي هنايا الربيع، عندي الباربه حتى هي مسلوقه ومنقيه. وعندي واحد الطريف ديال الحامض مصيص اللي غادي نعصرو على الخضر ديالي وعلى داك بيبي صدر بيبي ستيك. وعندي الزبيده فاش غنصوطي الخضيره ديالي صافي. وعندي هنا انا شعلت على المقله، عندي فيها واحد البصيله صغيره وواحد الفليفله مقطعين هكايا رقيقين. غادي نشحرهم ان شاء الله حتى ينزلوا شويه، وعاد ندوز ان شاء الله نشوف داك الستيك حتى هو نتبلو باش غادي نصوطيه حتى هو معاهم. المهم تبعوا معايا طريقه التحضير ان شاء الله. صافي ملي خليت ديك البصيله راه غطيت عليها هي والفلفله كتشحر، غادي ندوز نتبل هاد الصدر ديال البيبي او ما يسمى بالستيك. غادي ندير واحد شويه ديال الابزار، شويه الملح، راه اصلا عندي مرقد فايته مرقداه من قبل فاش يلاه جبته، راني رقدته في الحامض والملحه. غندوز نعصر عليه قطرات من الحامض عفوا. صافي غادي ناخذ واحد شويه ديال الزعتر، هذا هو المكون الرئيسي كيعطي واحد المذاق رائع. صافي ندير واحد شويه ديال زيت العود، ضروري من زيت العود في الطبق ديالي منها حتى كيجي يفتي. صافي غادي نحاول ندخل فيه هاد التوابل ديالي بيت ما ان شاء الله تكون ديك الفلفله والبصيله ان شاء الله نزلوا وتشحروا. وغندوز باش نصوطي هاد الستيك معاه كيتلقاو فيه داك المذاق ديال البصله كتطلق زوينه هي والفلفله. صافي غندوز نشوف الفلفله ديالي هي والبصله. البصيله ديالي والفلفله هي بدات كتعود. نزيد شويه نخليها مازال.
دابا غادي ندوز ننزل هاد صدور الدجاج عفوا بيبي، وغنغطي عليهم وغنخليهم ينضجوا. منها غيتنسموا لي بديك الفليفله والبصله. الدجاج ديالي بدات كتصير صافي، راه الريحه طالعه غزاله. هذيك الفلفله كتعطي داك المذاق والبصله، يا سلام رائعين. غنخليهم عاوتاني شويه على داك الوجه ونلتقي. صافي ها هي هاد التيك ديالنا راه وجد، وديك الفلفله والبصيله ديالنا صافي طابت. واحد المذاق رائع مع ديك الريحه ديال الزعتر عاطيه، يا سلام. صافي غادي ندوز نحيد هادو وغادي ندوز نصوطي الخضيره ديالي ان شاء الله. صافي من بعد ما صفيت ديك غادي ندوز ندير الزبيده ديالي. غنصوطي فيها الخضيره ديالي اللي اصلا مسلوقه من قبل، راه سلقتها بالمليحه. صافي تقريبا من بعد ما غادي ندوز نصوطي الخضيره ديالي ديك الزبيده وندير فيها المكونات. الزعتر واحد النكهه رائعه جدا، شويه الربيع قطع ديك الريحه ديال الزبده مع الزعتر مع الربيع كتعطي واحد شويه زيت غير شويه. الملح خلاص راه كلينا الملح، غادي نزيد نعصر شويه الحامض صافي. غادي نصوطي هاد الخضيره ديالي صدقوني واحد الريحه طالعه، يا سلام غزاله غزاله كاع. صافي والخضيره ديالي من بعد ما صوطيتها انا كنزوق الطبق ديالي على هذا الشكل. رافقته بشرائح الحامض وديك الباربه حتى هي تبلتها، درت لها شويه د الربيع وشويه د الملحه والابصار وزويت هاد العود ورافقتها مع الطبق. عرفتوا الطبق طالعه منه واحد الريحه غزاله غزاله ما نقول لكمش عليها، مع ديك النسمه ديال الزعتر فلذيذ وجا حتى الشكل جا رائع. نتوما كيف ما كتشوفوا وبصحه والراحه. شكرا للناس اللي كتدعمني ديما بالتعاليق الايجابيه وديما مسانداني، شكرا لكم بزاف بزاف. واللي كينضم من جديد للقناه ديال اختو حجيبه ما ينساش يتابونا معنا ويفعل الجرس ويخلي لنا شي تعليق زوين يشجعنا ويحفزنا ان شاء الله نزيدوا لقدام. وشكرا لكم على المتابعه، والى فيديو قادم باذن الله.
كنتمنى الطبق ينال الاعجاب ديالكم.